يقوم بتعضيد البرنامج القادم أصدقاء وشركاء Kingdom Connection. الشجاعة ليست هي غياب الخوف، لكن أن تقوم بعملك بالرغم من الخوف. أنا خايف لكني هأكمل. لا تفقد رؤيتك للشاطئ وأنت في العاصفة. سفر الأعمال أصحاح 27. مستعدين؟ هبتدي القراية من عدد 17. هم في عاصفة شديدة جدا. في هذا الجزء نشوف بولس وهو في العاصفة، وهم أصحاب المركب كانوا بره مشيئة الرب، ما كانش مفروض يمشوا في هذا الاتجاه، الله حذرهم، لكن دلوقتي هم في العاصفة. عدد 17 بيقول: اتفقوا يستعملون معونات حازمين السفينة، كانوا خائفين أن يقعوا في جبال الرمال اللي في قاع المياه، وأنزلوا القلوع، وهكذا كانوا يحملون. وإذ كنا في نوع عنيف جعلوا يفرغون في الغد، وفي اليوم الثالث رمينا بأيدينا أساس السفينة. عجباني حقيقة أن هم رموا بأيديهم أساس السفينة. وإذ لم تكن الشمس ولا النجوم تظهر أياما كثيرة، واشتد علينا نوء ليس بقليل، انتزع أخيرا كل رجاء في نجاتنا. ده مكان مظلم، مش كده؟ مفيش أي أمل، ده شيء وحش. بولس وقف واتكلم في عدد 22 بيقول لهم: والآن أنذركم أن تسروا، لأنه لا تكون خسارة لنفس واحدة منكم إلا السفينة. وإذ كانوا يخافون أن يقعوا على مواضع صعبة، رموا من المؤخر 4 مراسٍ، وكانوا يطلبون أن يصير النهار. ولما كان النوتية يطلبون أن يهربوا من السفينة، أنزلوا القارب إلى البحر بعلة أنهم يسمعون أن يمدوا مراسي من المقدم. قال بولس لقائد 100 والعسكر: إن لم يبقى هؤلاء في السفينة فأنتم لا تقدرون أن تنجوا. عدد 29 بيقول إن هم رموا من المؤخر 4 مراسٍ، وكانوا يطلبون أن يصير النهار. واضح إنه واحد من المفاتيح إنك تقدر تنجو في العاصفة هو إنك تضع المراسي، إنك تضعها بصورة صحيحة. وأنا بوعظ النهاردة عن هذه الكلمة المرساة، لأنه مجرد شوية وقت وكل واحد فينا بيكون بيمر في عواصف. وهقول لكم قصة حقيقية حصلت في 27 مارس سنة 2009. القصة عن 2 من لاعبي NFL مع أصدقائهم. واحد منهم كان في الجامعة بيلعب كرة قدم لفريق الجامعة، وكان خلاص هيحترف. كانوا في خليج المكسيك، وحصل لهم حادث صعب. كانوا بيصيدوا مستمتعين، لكن هبت عاصفة وكانوا شايفينها وهي جاية. وبالرغم من أنهم مدوا مراسي السفينة بتاعتهم، وده اللي كتبته الصحف في ذلك الوقت، أن لاعبي NFL مع أصدقائهم في خليج المكسيك اللي سبب الحادث ده هو أن المراسي بتاعة المركب لم تكن موضوعة بالطريقة الصحيحة، فاتقلبت بيهم المركب. وانتهت القصة في الجرايد وهي بتقول ان اوكلاند ريدرز وبيكر ماركيز كوبر وفري ايجنت NFL ديفنسيف لاين وماك كوري، كل دول وبعض الشباب الاخرين من جامعة جنوب فلوريدا مفقودين. وبعدين قالوا انهم ماتوا وواحد فقط هو اللي نجا لانه خرج من المركب وعام، وكل ده كان بسبب اني غلطة في المراسي. واضح ان المرساة شيء مهم جدا في الحياة الطبيعية وشيء حيوي جدا. علشان كده ذكر الكتاب ان هم مدوا 4 مراسي علشان يحتفظوا بالسفينة ألا تنجرف إلى الصخور، ولكي تحتفظ بحياتهم بعيدا عن الكوارث. عليك أنت أن تحتفظ بحياتك وزواجك ثابتين في المرساة. وأديكوا 3 أشياء بولس قال لهم يعملوها. إنه لما تكون في العاصفة، أول لما تعدي في عاصفة في الصح 27 بيقول لك حزم السفينة. هم شافوا العاصفة جاية وكانوا عارفين إنها ستسوء، وقالوا خلاص إحنا هندخل في عاصفة صعبة، فالأفضل لنا أن نحزم السفينة محتاجة دعامات. واللي كانوا بيعملوه زمان في ذلك الوقت إنه كان الواحد من البحارة ينط في المية ومعاه حبل كبير يعوم تحت السفينة وياخد الحبل من الناحية التانية، وكانوا يعملوا
الموضوع ده أكتر من مرة علشان يحفظوا السفينة ويحزموها، يقووها بطريقة كافية علشان تقدر تعدي في العاصفة اللي جاية. أعتقد إن دي وصية قوية جدا، إنك تفهم إنه ده اللي لازم تعمله لما تدخل في عاصفة. حزم ذهنك بكلمة الله. أول حاجة تعملها لما تدخل في أجواء صعبة، وهنا من الناحية الروحية بتكلم، إنك لازم تحزم ذهنك بكلمة الله. بيقول الكتاب في أرميا 1:5 إنه قبلما صورتك في البطن عرفتك، وقبلما خرجت من الرحم قدستك. الله يعرف كل شيء عنك، وهو يعطيني الإيمان الذي يحتاج إليه، الإيمان اللي يعينني العبور. أيضا أرميا 29:11 دي كمان بتحزم أفكارك وحياتك لما تعلن كلمة الله. لأني عرفت الأفكار التي أنا مفتكر بها عليكم، أفكار سلام لا شر، لأعطيكم آخرة ورجاء. وبعض الترجمات بتقول إن يكون عندك مستقبل مليء بالرجاء. أنت محتاج تسمع الكلام ده وأنت بتمر في العاصفة. عليك أن تحزم وتمنطق ذهنك بكلمة الله، لأنك إن لم تفعل هذا سيتملكك الخوف، القلق سوف يتملك ذهنك، الظلم هيتملكك، أيضا الإحباط والفشل. لذلك أحزم أو حزم أسرتك وحزم حياتك بكلمة الله الحية. قد تكون عاصفة مادية، الشهر أطول من إمكانياتك المادية. احزم عالمك المادي بكلمة الله. ملاخي 3:10 بيقول أفتح لكم قوى السماوات وأفيض عليكم بركة حتى لا توسع. أنا قريت حاجة من كام يوم، ودي ملحوظة جانبية، إنه إبراهيم في العهد القديم كان اسمه إبرام، والله غير اسمه. عارفين لما غير اسمه، لو قريت، راح لملكي صادق ودفع عليه العشور. الله أضاف إلى اسمه جزء هيم. أشعر كأنه يقول، وأنا كتبت ده في كتابي، لو أنت تعبان من السبام ابتدي قدم العشور، والله هيعطيك الهام اللي هو لحم الخنزير. شد حيلكم شوية، بص على اللي جنبك وقول له شكلك كنت بتاكل سبام، لكن انت محتاج تدفع العشور، والله يعطيك بعض الهام. ابراهام. دي نكتة ظريفة، دي لوحدها تخليك تقوم من النوم وتيجي الكنيسة. أنا سعيد إني استبدلت السبام اللي في حياتي بالهام في خطة الله واقتصاديات الله. ماذا عنك؟ هو إيل شاداي وهو مش إله فقير، أي إنه إله قدير ويسدد الاحتياج. فاحفظ ذهنك واحزمه بكلمة الله. ثانيا، بولس بيقول في أعمال 27:23 أنذركم أن تسروا. يقول تسروا وانت في وسط العاصفة، ما عندكش وقت تعمل حفلة إشفاق عن النفس، لكن افرح. يجب أن يسيطر الرجاء على قلبك، تحكم في دوافعك. افرح، لأن فرح الرب هو قوتك. كان ممكن الموضوع يكون أسوأ من كده بكتير، كان ممكن تكون في المستشفى، كان ممكن تموت، كان ممكن يكون عندك شيء صعب جدا. أيا كانت العاصفة اللي انت بتمر فيها صعبة، كان ممكن الأمر يكون أسوأ، لكن عليك أن تصر واسمع، لأن رسالة المسيحية هي رسالة نصرة، ليست ضحية أو كآبة أو يأس، لكن رسالة المسيحية هي النصرة بذاتها. وهذه هي الغلبة التي تغلب العالم، إيمانكم. هذا هو الإيمان. الجحيم ما يقدرش يوقفه، ولا الشياطين تستطيع أن توقفه، بل عندك مرساة أقوى من أكاذيب ومن خطط إبليس. افرح، افرح وكن فرحا كما قال بولس. هو يقودك من مكان إلى آخر بفرح عظيم. عمق هذا في قلبك هذا الصباح. الله لا يقودك إلى الهزيمة، الله لا يقودك إلى الدمار، لكن الله يقودك إلى النصرة المتكررة. لا تنسحب الآن، لكن احزم حياتك، احزم دعوتك، واحزم زواجك وعملك بكلمة الله. فافرح وحزم حياتك، ركز على ما عندك وشدد ما بقي. وأخيرا يقول في أعمال 27:18 ابتدأوا يخففون الحمولة. واسمعوا الجزء ده، بأيديهم. الحقيقة واضح أن بولس قد ذهب إلى مواني كثيرة وجمعوا أشياء كثيرة من المواني لما ابتدأوا الرحلة. وقبل ما تاخد بالك تلاقي حياتك امتلت بالأمور الكثيرة اللي هتعمله العواصف لما تأتي، إنها ستجعلك تدرك إنه في أمور كثيرة زيادة عن احتياجك، فتبدأ أن تتخلى عنها عند العاصفة. هذه الأمور غير هامة. المسؤوليات الكثيرة، تشتيت الذهن في علاقتنا الأساسية بالرب. عشان كده لما بنعدي في عاصفة
فجأة بدأوا هم بأيديهم يرموا كل شيء. لا تنتظر ان الله يعمل كل حاجة، لكن بإيديهم هم وبإيدك انت تقول انا بعدي في عاصفة، فانا برمي دلوقتي حقيبة الشكوى، انا لن اتذمر خلال هذه العاصفة، هرمي كمان حقيبة الاكتئاب والإحباط، حقيبة الخوف، حقيبة فشل الماضي، حقيبة عدم الغفران والمرارة. عليك أن تفرغ لما تمر في عاصفة. قلل احتياجاتك إلى ما هو ضروري وهو يسوع، علشان بعد كل شيء الحقائب الزيادة اللي عندك دي ممكن هي اللي تغرق السفينة. علشان كده الرسول بولس قال ألقوا كل حمل بسهولة، ممكن يحميك أو يغريك. وأنا كتبت 3 أشياء في حياتي لما أمر في عواصف. هذه هي ال3 حاجات اللي العدو بيحاول إنه يضربني بيهم، ودي الحقائب اللي لازم أتخلص منها وأخفف وزني. أول حاجة هي عدم الكفاية. لما بمر بعاصفة مش عارف ليه الشيطان بيحاربني ويقول لي أنت غير كفء، أنت غير كافي، ما عندكش تعليم كافي، ما عندكش مواهب كفاية، ما عندكش أموال كافية. لكن أنا عندي إله كافي، ولو عندي إله كافي يبقى ياخدني أماكن لم أحلم بها من قبل، هيرسلني إلى حيثما يريد أن أذهب، هيدفع الفواتير. ارميها من قاربك، ارمي واستمر في مسيرتك. عدم الأمان، ما أقدرش أعمل كده، بسمع صوت منخفض في ذهني لما أدخل في عاصفة، أنت هتفشل. عدم الأمان، ارميه خارج قاربك. وآخر حاجة هي عدم الأهمية. دايما بسمع صوت خافت بيقول ما فيش حد محتاجك، أنت غير مهم، أنت غير مناسب لهذا المنصب، أنت دايما تحط نفسك في الموقف ده، أنت غير مهم. لكن لما تسمع هذه الأصوات في وسط العاصفة، الله بيقول لك هخليك تعبر في كل هذا. علشان كده بترمي كل هذه الحقائب، وأنا عاوزك تكون الشخص اللي دعوتك بكل جراءة بكل ثقة إنك ترمي كل الحقائب وتكون واثق مش في نفسك ولكن في المرساة، والمرساة بتاعتك هي المسيح. القارب لا يحفظ نفسه في العاصفة، لكن المرساة، المسؤولية موضوعة على المرساة، والمسيح هو مرساة نفوسنا. خلينا نقول مع بعض دلوقتي حزم، افرح، وأنا عاوزك تخفف الحمولة. ارمي واستمر في مسيرتك في اسم يسوع القدير. شايفين لما الناس ما يكونش ليها مرساة بصورة صحيحة، ده يكلفهم حياتهم. في جزء من القصة الكتاب بيقول إنهم لما وصلوا لمكان معين وبولس قال لهم نحط 4 مراسي، نحط 4 مراسي في المؤخرة، عاوزين نتأكد إن المراسي موضوعة بطريقة صحيحة. هياخد مني الموضوع 3 دقايق، لكن عاوز أقول لكم ليه 4 مراسي مهمين. فلو أنا طولت أنت ممكن تزعق وتقول آمين علشان أنا أختم. ألقوا 4 مراسي. أول مرساة لكي تحفظك عائما وأنت في العاصفة هي مرساة الغرض أو الهدف. فأنا هنا لهدف، وهدفي أقوى من العاصفة، والهدف لا تغيره العاصفة. هناك أمرين متعلقين بالهدف. أولاً أن الهدف يسبق مجيئك إلى الحياة. في سفر أرميا بيقول قبلما صورتك في الرحم دعوتك، فكان لي دعوة على حياتك، وغرضك في حياتي سابق لتكويني في رحم أمي. ثانياً أن هدفي في الحياة موضوع سابقاً بدون تدخلي أنا. قال الله لهذا الغرض أنا أرسلك إلى هذه الحياة، لم يطلب رأيك، وضع شيئاً في داخلك ربما لا تعلمه أنت، شيء يدفعك لعمل ما يريده الله منك. عليك أن تركز في هذا الهدف وأنت في داخل العاصفة. ركز على ما هو أمامك وليس على العاصفة. الفاشلون يركزوا دائما على ما يمرون به، لكن الأبطال يركزون على الهدف. عشان كده في عبرانيين 12 عدد 2 بيقول ناظرين إلى رئيس الإيمان ومكمله يسوع. ليه؟ الذي من أجل السرور الموضوع أمامه احتمل الصليب مستهينا بالخزي، فما مكنه من المرور بالعاصفة بالصليب في مساء هذه الجمعة هو ما كان يراه. كان يرى الغرض
من بعد عبور الصليب، وده اللي احنا لازم نعيشه. الله يستطيع أن يستخدم الخطاة الفاشلين، لكنه لا يستخدم أبدا المنسحبين. إذن فعليك أن تضع مرساة الغرض وتقول: الله هو الذي وضعني هنا، الله أعطاني رسالة، الله وضعنا معا، الله أعطاني هذه الوظيفة، الله هو لي وليس ضدي، وهناك غرض إلهي متصل بحياتي، والعاصفة لن توقفني. سأركز نظري على الشاطئ وسوف أستمر. لن أتكلم عما أمر به طيلة الوقت، لكني سأتكلم عن الهدف. خلينا نسقف كلنا إذا كنا نؤمن. لي هدف وأنت لك هدف. المرساة الثانية اللي لازم تضعها هي مرساة الشجاعة. إذا دخلت في العاصفة عليك أن تشجع نفسك. عشان كده الرب يشجع يشوع 4 مرات ويقول له: تشدد، كن متشددا وتشجع لما تيجي العاصفة. مش لازم نتراخى وإحنا في العاصفة، لكن قف على قدميك وقول: يا يسوع أنت لي، الرب معي فلن أنكسر، وسوف أمر بالعاصفة. لو قلت أنا متألم وببكي وبخسر، لو قلت أنا محطم، إما أن تنحني وتحبط، أو تقف على قدميك بشجاعة وتقول: إن كان الرب معنا فمن علينا. أنا هستمر، أنا هستمر. تشدد، تشجع، تشجع. الشجاعة إنك تنهي السباق حتى لو كنت في المرتبة الأخيرة. الشجاعة هي أنك تقف ضد ابنك أو ابنتك لما تكون عايزة تخرج مع ولد لطيف أو بنت جميلة، وانت عارف جوه قلبك إن ده خطر عليهم ولحياتهم. هي دي الشجاعة. الشجاعة إنك تغفر لصديق خذلك. الشجاعة إنك تستمر في حب زوجك في وسط الأزمة المالية اللي هو سببها، أو تحب زوجتك بالرغم من المصيبة اللي هي عملتها. الشجاعة تستمر. الشجاعة أن لا يسرق السرطان الابتسامة من على وجهك. تكمل وتاخد العلاج الكيماوي وانت شجاع، وتقول: أنا أؤمن أن الرب معي، أن الرب سيقف معي، وسأضع مرساة الشجاعة، وسأضع مرساة الغرض. هدفي في الحياة أعظم، وغايتي في الحياة أعظم من المحنة التي أنا فيها، والله سيعبر بي إلى الشاطئ الآخر. أنا أؤمن أن الله سيعبر بي. اهتفوا معي. هللويا. هناك قوة أكثر. شجع نفسك مرة أخرى. الشجاعة هي أنك تحلم مرة تاني. الشجاعة في أن تقول: أنا مش هرجع، أنا سأستمر. الشجاعة ليست هي غياب الخوف، لكن أن تقوم بعملك بالرغم من الخوف. أنا خايف لكني هأكمل. لا تفقد رؤيتك للشاطئ وأنت في العاصفة. لكن يوجد مرساة ثالثة وهي هامة جدا، ودي اتكلمت لحياتي كثير لأنها كانت واحدة من المفاتيح، وهي مرساة العبادة. احنا مش مدعوين واحنا في العاصفة، مش مدعوين لنكون جماعة من المتذمرين نبكي حالنا ونقول العاصفة سيئة. العبادة وليس التذمر هي المطلوبة وسط العاصفة. ده التصرف المسيحي وقت العواصف. احنا مش بنعبد الرب علشان ما فعله لأجلنا ولا بسبب ما يجعلنا نمر به، لكننا نعبده علشان هو ما هو. لما نبدأ بعبادة الله تيجي الاستجابات، وتيجي النصرة، وتيجي النهضة. لا تدع العدو يفقدك مرساة العبادة أبدا. احنا لازم نروح الكنيسة، ده الوقت اللي محتاجين نعبد فيه ونربط مرساة العبادة، ونقول مفيش حاجة هتعطلني عن العبادة. الرب أعطى، الرب أخذ، ليكن اسم الرب مباركا. مش عايز سقف عادي، لكن عايز ناس بتعبد الرب بالتصفيق. عايزك تتصرف كأنك بتسمع الحق. هنا المفتاح. في ناس بتقول: أنا مش في العاصفة دلوقتي، الموضوع ده مش مهم بالنسبة لي، لكن ده موضوع وقت، وبعدين مرساة العبادة هتكون مهمة بالنسبة لك. مرساة أخرى لما تعدي في العاصفة لازم تكون مربوط بمرساة، دي مهمة جدا، الكنيسة. وأنا بتأمل في هذه الرسالة فكرت في طفولتي ومشوار حياتي،
وخليني أقول إن المنبر ده هو المرساة، ولما نقول إن المنبر ده هو المرساة، ولما أرمي المرساة بتاعتي بعيد وأنا متصل بصخرة ثابتة ولا تتحرك وهي المسيح، من الطبيعي إن الإنسان ينحرف. مش مهم أنت مين، لكن محدش بيحفظ نفسه في محضر الله طول الوقت. مرات بننحرف، وهقول لك حاجة عن التجارب وعن مشاغل الحياة، حتى لو ما فيش خطأ محدد لكن بتبتدي تنحرف. لما أكون مربوط بالمرساة حتى لما أنحرف هيكون لحد معين، وهبعد إلى حد بسيط إلى التجربة، وبعدين تلاقي المرساة بتشدك، لأنك خلاص لو أنت بتروح أماكن عالمية تتصرف فيها زي أهل العالم يبقى أنت لم تخلص بعد. لكن لو أنت خلص، أنت دايما مرتبط بالمرساة التي ستردك، زي ما الكتاب بيقول: خبأت كلامك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. الكلمة محفوظة في قلبك وتردك من الخطية. غير تاركين اجتماعكم، ودي مرساة قوية جدا في حياتك، مرساة قوية، مرساة قوية. عبرانيين 6:18 بيقول: شيئين عديمي التغير. الأول أنه لا يمكن أن الله يكذب فيها. اللي أنت متصل به لا يفشل ولا يقدر أن يكذب ولا يمكن أن يخسر. خلي بالك، هذا الرجاء هو لنا كمرساة للنفس مؤتمنة وثابتة. احنا ندخل إلى محضر الله داخل الحجاب. العدد اللي بعده كده بيقول ايه اللي بعد اللي داخل الحجاب؟ بيقول هنمثل ان ده الحجاب اللي ورا الحجاب. الحجاب وراء تابوت العهد اللي بيمثل حياة المسيح يسوع. بيقول أنا ليا مرساة للرجاء، ودي حاجة شيقة جدا. فأساس الإيمان هو الرجاء. أنا أرجو هذا، ما عنديش إيمان علشان أصدق إن ده هيحصل، بس أتمنى حدوثه. لم أفقد كل الرجاء، لم أفقد كل الرجاء. لما أخذ الرجاء وألقي به إلى داخل الحجاب يربط نفسه، ودي شيء جميل. إيماني يتحول إلى مرساة، ومرساتي هذه تمسك بيسوع رئيس كهنتي اللي فيه رجائي وهو مسدد احتياجاتي. وعندي مرساة للنفس، وكل ما يأتي ضدي زي ما بولس قال في رومية 8، لا شيء يفصلنا عن محبة الله. لا فشل ولا ضعف ولا تجربة ولا الإحباط ولا الفشل. فأنا ملتصق جدا بالرب وللأبد. ربما انحرف أو أقترب خلال أيام الصوم ونشعر إننا مقتربين كلنا، وبعدين كده تقابلني بعض التجارب والخطية والحروب ونشعر إننا بعيدين جدا، لكن لا شيء يفصلنا عن الرب. محتاجين نصرخ كلنا هاليلويا. دي نصرة، دي بركة، إنك تعرف هو المسؤول عني. لا شيء يستطيع أن يفصلني عن هذا الإله الذي دعاني باسمي ويعرف عدد شعر رأسي. هو لنا اليوم. خلينا كلنا نقف بخشوع أمام الرب. محدش يخرج أو يدخل، لكن قف على رجليك. قل لي يا أسيس صلي معي هذه الكلمات: يا رب يسوع، اليوم لي رجاء، وألقي برجائي إلى داخل الحجاب، وأنت تحول رجائي إلى مرساة للنفس تكون مثبتة في الرب يسوع، فهو الذي مات وقام ثانية. أضع كل ثقتي في المرساة الذي هو يسوع المسيح. مرساتي ثابتة لا تطيح بها العواصف بعيدا عن محبته. في اسم يسوع غفرت خطاياي. مجدا للرب. يقوم بتعضيد هذا البرنامج أصدقاء وشركاء Kingdom Connection.